نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا به نتجنب الزللا. الشيخ دارين حلقة كده تكون عن الشبهات في الإسلام عن طريق الجهاد وكده، ومن الآيات الشيخ فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. الشيخ كيف نبين للناس معنى الآية دي، وإنه هل بنافي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، في معارضة بيناتهم؟ ما انت هنا بتجمع الصورة الكاملة لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام ولمسيرة دعوته صلى الله عليه وسلم، وأيهما كان أكثر، دعوته عليه الصلاة والسلام وإرساله لأصحابه رضي الله تعالى عنهم بالدعوة والبدء بالدعوة، ولا بالبدء بالقتال أو القتال عموما. ولو تتبعت السيرة النبوية الشريفة، غزوات النبي عليه الصلاة والسلام، غزوة بدر كان المسلمين يودوا أن غير ذات الشوكة تكون لهم، مش كده؟ يريدوا ما دايرين قتال كانوا، ولا خرجوا للقتال ولا خرجوا كانوا مستعدين. والمشركون لما علموا بعد ما أبو سفيان قال لهم إنه خلاص الموضوع انتهى وما في داعي، قالوا لنا نخرج ونشرب الخمور وننحر الجزور وتغني الغانيات وتسمع بنا العرب فلا يزالون يهابون سائر اليوم. خرجوا من بطل ورياء الناس. فكان البداية منهم هم يعني، أو الإصرار يعني على القتال. ولما كان الجيوش مستعدين و أحد المشركين بيقول للناس إنه ترك القتال، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول أما أنهم لو أطاعوا صاحب الجمل لكان خيرا لهم يعني. عند غزوة أحد لما المشركين وصلوا لحد أحد يعني الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان يريد الخروج عليه الصلاة والسلام. يعني هذا حل المسلمين في عند غزوة الخندق هم الجو. ما انت شوف، يلا شوف الغزوات كانت قريبة من المدينة ولا بعيدة أكثر؟ قريبة. إذا هم الجو يعني. الغزوة تبوك بعد ذلك بقى الافتتاح أو الانفتاح للإسلام ونشر الإسلام، والوصية من النبي عليه الصلاة والسلام لأصحابه إنه يدعوهم إلى الله سبحانه وتعالى والدعوة إلى الله عز وجل. ده ما بينافي إنه الإسلام فيه جهاد، طلب أن يطلب الناس عشان يكون الدين كله لله، ودي حاجة يعني أنا ما في أشياء كده مرات الإعلام المضاد للإسلام يفرض على الناس فرض. يعني في مصطلحات الإرهاب مثلا، ربنا سبحانه وتعالى جعل لنا ترهبون بعدو الله وعدوكم، لكن ربنا سبحانه وتعالى جعله ضمن الجملة الكبيرة في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. في أشياء كثيرة يعني مصطلحات كده استعملناها غلط نحن وتابعنا فيها، المتشددين والمعرفة كلها مرمية في المسلمين. أيوة، دي كلها مرمية في المسلمين، مع إنه سبحان الله ولو جيت عملت دراسة للإرهاب في العالم، المسلمين بيجوا في آخر ناس فيه يعني، هم المضطهدين. نعم صحيح يعني سبحان الله. والازدراء الآخر في العالم والتفرقات العنصرية دي كلها انتهاكات حقوق الإنسان كلها على المسلمين. يعني سبحان الله كلها المسلمين أكثر ناس يمكن هم بيحافظوا على المبادئ والقيم الإنسانية اللي هي دعت لها الفطرة وقررتها الشريعة الإسلامية، لكن لبسوا ده للمسلمين والمسلمون ساعدوهم. ده خطر الإعلام هنا. أيوة ونحن ذاتنا ساعدناهم. احنا شيخ نشكر برضو أخواننا الشباب القايمين على البرنامج دير، إنه يعني في الزمن ده إنهم بيحرصوا على إنه يقدموا مادة طيبة يساهروا فيها. فنحن فعلا محتاجين نعكس الصورة الصحيحة مش الصورة الجميلة، الصورة الصحيحة الحقيقية للإسلام. وسبحان الله شوف في كثير من الناس أيام الرسوم المسيئة والضجة اللي أثيرت في ناس دخلوا الإسلام لأنه يا داب بدوا يتعرفوا تحسبوه شرا. أيوة سبحان الله يا أخي، عندك الفيلم المسيء دخل الإسلام. أيوة أسلم والله أسلم، وشيخ السيديز جزاه الله خيرا رسل له دعوة وهدى العمرة وتصور معاه ولبسوا الحباية بتاعته. سبحان الله. أيوة فتخيل الرجل ده هو كتب 17 أو المقطع بتاعه حوالي 17 دقيقة، أثار العالم كله، ثار العالم لحد ما على مسلمين شعوب وحكام يعني، وطالبوا ناس اليوتيوب يحذفوه كده. فهو قال الشيء الأثار الضجة الكبيرة دي لازم يكتب كمان حاجة كثيرة، فمشي عكف على دراسة السيرة. سبحان الله. لما درس السيرة أسلم. أيوة عشان كده ربنا قال لهم لم يعرفوا رسولهم وهم له منكرون. شيخ أنت الآن ذكرت جهاد الطلب، تعريف الفقهاء له شنو شيخ؟
جهاد الطلب اللي هو انك تبادر بالقتال لنشر دين الاسلام، يعني انك انت اللي بتبادر طيب بنلجأ للقتال بتاعنا يا شيخ؟ ما بنلجأ للقتال بعد ما الترتيبات اللي رتبها الرسول عليه الصلاة والسلام، انك تدعوهم الى الاسلام. اول حاجة تدعوهم الى الاسلام، قال له انفذ على رسلك يا علي، لا اعطينا الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فقال عليه الصلاة والسلام انفذ على رسلك يا علي، والله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. فوق القتال ايوه نعم، يعني شفت خير لك من الدنيا وما فيها. طيب الدنيا وما فيها دي خاش فيها كل القتال وكل ده كله خير لك هداية رجل واحد يعني. وده ترغيب انه اصلا الاسلام ما جاء للقتال ابتداء، جاء للدعوة اساسا، جاء للدعوة. ربنا سبحانه وتعالى ارسل الرسل مبشرين ومنذرين يدعو الناس الى الله سبحانه وتعالى. وعشان ربنا يبين لك انه الدعوه هي الاساس، اقرا سيره النبيين والمرسلين في القران الكريم، يعني كلها شغلهم دعوه الى الله سبحانه وتعالى. نعم بالتي احسن. الجهاد موجود في مره التشريعات او في كثير من التشريعات اللي جات من الله جل جلاله سبحانه وتعالى. وده برضه معنى في لهدم الصوامع وبيع، آية دي مرات بتثير اشكال فهم خاطئ على كثير من الناس، يعني عندها معاني من معانيها انه الجهاد شرع على الذين من قبلكم. ايوه كتب، يعني كتب عليكم الجهاد كما كتب على الذين من قبلكم، نفس معنى آية الصيام تبقى. يعني الذين من قبلكم قتال ليحموا دور العباده فانتم اولى، لانه مساجدكم يذكر فيها اسم الله كثيرا وديك تخلوا عن ذكر الله. طيب يا شيخ، حتى في الجهاد الاسلامي وفي الغزوات الاسلاميه والفتوحات الاسلاميه ما كانت زي الحروب الصليبيه فيها مثلا اباده لكل حاجه؟ ايوه والله ده الفرق. ما هو عشان كده شوف المسلمين الذين دخلوا في دين الله تعالى في جهاد بلاد البلقان والافغان والجهاد دي كلها، الناس دخلوا بالمعامله الحسنه والمعامله الطيبه، يعني دفعهم لدخول الدين. المسلمين خرجوا هم مجاهدين في سبيل الله، لكن كانوا بيصطحبوا معهم الدعوه الى الله سبحانه وتعالى. واذا واجههم الاعداء وحصل قتال بعد ذاك شوف معامله المسلمين لغيرهم، لا يقتل الطفل ولا يقتل الشيخ. سبحان الله يا اخي. شوف تاريخ امريكا يا اخي، وين الشعوب الاصليه الموجوده فيها؟ عبادات جماعيه يعني في كثيره جدا. شوف ماذا فعل الاستعمار في افريقيا عبادات لا يعلمها الا الله بلد المليون شهيد. ده غير يعني. شوف ديل مش حربهم على الاسلام، لا حربهم على البشريه ذاتها، على الانسانيه، على ما في حاجه زي في الاسلام يا شيخ، لا اطلاقا. ما في عباده ما في. لا بل الاسلام يمنع ذلك. النبي عليه الصلاه والسلام يجري وراء الجيش يقول لا تقتلوا امراه، لا تقتلوا طفلا، لا تقتلوا راهبا في صومعته. العباد ديل ما يمكن يكونوا هم اسباب الضلال، ما تقاتلوهم لانهم ما تقاتلوهم. فهدف الاسلام ينشر الدين الاسلامي. قاتلوا في سبيل الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. دلالات شنو شيخ الآية؟ هي طبعا بعضهم بيقول هي منسوخه بآية السيف، يعني أو قاتلوا القاتلوكم ما تبدو انتم القتال، لا تعتدوا يعني لا تبدو انتم القتال، يعني ده معنى. بعد ذاك يلا زي ما قلت لك في آيات تتدرج في الشريعه مثلا، لكن ما حتتعطل. يعني بعد ما استقر التشريع والجهاد في سبيل الله، طيب ماذا نفعل مع هذه الآية؟ بس نقول منسوخة نقف على كده؟ لا، وإنما تقاتل في سبيل الله الذي يقاتلك ولا تعتدي، تبدأ بالقتال قبل الدعوة. تقاتل في سبيل الله الذي يقاتلك ولا تعتدي، إن جنح للسلم أجنح له. تقاتل في سبيل الله ولا تعتدي، لا تقاتل راهبا في صومعته، ولا تقاتل امرأة، ولا تقاتل طفلا. يعني تقاتل في سبيل الله لا تعتدي، الذي يأتيك بحلف أو يتحالف معك لدفع عدو أبعد، دي كلها داخلة في الآية. أيوة، فالآية يعني أديك مثال يمكن أوضح من ده. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير. طبعا كان أول الأمر القتال في الشهر الحرام حرام، وسبب الصحابة معظمين الشهر الحرام والمشركين برضو معظمين الشهر الحرام، لكن ديك ما عندهم، لا يرجون لله وقارا. فقالوا طالما أصحاب محمد اللهم صل على رسول الله عليه الصلاة والسلام معظمين الشهر الحرام، نحن نقاتلهم. ما هو ديل ما خايفين من حاجة، ديك خايفين من الله، ديل ما خايفين من حاجة أصلا يعني. فالصحابة تشاوروا في الأمر وقالوا نحن ما ممكن نستسلم لهم، براهم اجتهاد منهم يعني. هاي القتال حرام لكن ما بنخليهم يقاتلونا ويقتلونا. فتقاتلوا والصحابة انتصروا
المسألة أثارت ضجة. جاء في بعض الروايات اختلط عليهم بداية شهر رجب مع نهاية شهر جمادى الآخر، فديل قال إنه حلال وهو طلع حرام وكده يعني. المهم حصل القتال والله قرام، مع إنه المسلمين في المدينة يعني قالوا أصحابنا ليه يعملوا خطأ كده، فربنا نزل الآية دي: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة الشرك الواقعين فيه ديك أكبر من القتل. جبت لك الآية دي عشان أوريك إنه الآيات بتمشي كيف. بعد ذاك طبعا جاء القتال في الشهر الحرام، إنه ربنا سبحانه وتعالى أباحه وذاك نسخ. فيبقى قول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل نعم فيه قتال كبير. هتجي غزوات كثيرة جدا تصادف الأشهر الحرم. فشوف الآية جات وين وتناسب أيضا هنا، وده القرآن ده لا تجده إلا في كتاب الله في القرآن الكريم. فقتال فيه كبير من الكبائر أيام ذيك، وقتال فيه كبير ياما غزوات كثيرة وفتوحات كثيرة ربنا يجعل لكم في الشهر الحرام. نعم. يعني الشيخ ممكن نقول إنه الإسلام أصلا ابتداء فيه الدعوة. نعم، هذا الأساس. وإنه آيات الجهاد ذاتها عندها سياقات معينة. نعم، والجهاد ذاته عنده شروط يا شيخنا. الجهاد لا بد من توحيد الصف، ولا بد ان يكون خلف امام، ولا بد يعني ما شغله جايه تصحيح. لا لا لا، ما شغله جاي، ما شغله جايه بتؤدي للفوضى، ودي ذات السبب في التاخير هناك. كفوا ايديكم حتى تترتب الصفوف. ولاحظ الايه الشرع فيها ايه الصف، والسوره ذاته ربنا سماها سوره الصف. يعني ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا. طبعا صفا تأتي بمعنى القوة بالمناسبة، غير النظام والتنظيم تأتي بمعنى القوة. هناك السحرة قال: ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى، تعالوا بقوتكم كلها يعني. فالصف فيه القوة. فإن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. دي تأكد لك إنه النظام. والنبي عليه الصلاة والسلام كان لما يرتب الجيوش يقول لهم: ألا تصافون كما تصاف الملائكة عند ربها؟ وكذلك يقولها في الصلاة، في القتال، في الجهاد في سبيل الله، وفي الصلاة. يعني الجهاد عنده ضوابط كده. عنده ضوابط. شيخ الكلام يعني ذو شجون زي ما قعدت تقول لكن الزمن ضاق بينا، لكن في اشارات واضحه كان في الحلقه دي اظنها كافيه للزول المحتاج ايضاح. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم شيخ. ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا، ونتبع قولنا العملا.